وهبي كيقلب اوروبا على مهاجم جديد وعيونه على البكراوي قبل المونديال. البكراوي كيعلنها بقوة في البرتغال، هدف جديد ودخول سباق الهدافين. ريال مدريد على صفيح ساخن، مبابي وفينيسيوس بين التألق والصراع الخفي. مبابي رجع بقوة ضد بايرن، هل غادي يقلب موازين القمه الاوروبية؟ موسيالا كيتحدى ريال مدريد، غادي نتاهلوا والتوتر طالع. برشلونة امام اختبار النار، واش يقدروا يديروا ريمونتادا ضد اتلتيكو؟ فليك باغي المعجزة في مدريد، حتى المصابين داخلين في المعركه. أوروبا شعلة والمغاربة حاضرين. الأجواء سخونة في القارة الأوروبية، والليالي الكبيرة بدات كتبان فيها الرجال. في برشلونة، النجم فيرمين لوبيز طالع بالتحدي وقالها بصراحة: غادي تكون صعيبة، ولكن حنا مستعدين نحاولوا. السؤال اللي داير في بال الجميع: واش البارسا تقدر دير ريمونتادا ضد أتلتيكو مدريد؟ ومن جهة أخرى، الحرب مشتعلة بين العمالقة. النجم جمال موسيالا متحدي وقال: غادي نتأهلوا ضد ريال مدريد. ولكن الخبر اللي فرح جماهير مدريد: الأسطورة كيليان مبابي غادي يكون واجد ضد بايرن ميونخ، عودة ممكن تغير كل شيء وتخلي الليلة أوروبية تاريخية. ومن فوق، الرئيس فلورنتينو بيريز خرج بتصريح قوي: خاصنا نكونوا فخورين بريال مدريد، النادي اللي كيقود العالم. وعلى الجهة الأخرى، المدرب هانسي فليك باغي يدخل بكل أوراقه، حتى المصابين والموقوفين بحال باو كوبارسي باغيهم يكونوا حاضرين في مدريد. رسالة واضحة: لا استسلام. ولكن كاين خبر كيشعل أكثر داخل ريال مدريد. حسب موندو ديبورتيفو، العلاقة داخل الملعب بين كيليان مبابي وفينيسيوس جونيور ماشي مثالية هذا الموسم. كل واحد فيهم بان كيميل يلعب بوحده في بعض اللحظات، وهذا الشيء خلى الانسجام يكون متقطع. الغريب، فينيسيوس تألق ملي مبابي كان مصاب، ومبابي رجع بقوة ملي فينيسيوس هبط المستوى. يعني الصراع موجود، ولكن حتى الإمكانيات مرعبة. السؤال: واش يقدروا يتفاهموا ويصنعوا ثنائي تاريخي، ولا غادي يبقى كل واحد باغي يكون النجم الأول؟ ودابا نوصلوا للمشهد المغربي. في البرتغال، الأضواء تسلطات على مواجهة قوية بين بورتو وإشتوريل برايا، ولكن المفاجأة ماشي غير في النتيجة 3-1، بل في الحضور الثقيل ديال الناخب الوطني. محمد وهبي كان حاضر شخصيا، كيتابع ويحلل، كيقلب على الحلول قبل مونديال 2026. النجم المغربي يانيس البكراوي خطف الأنظار بهدف رائع في الدقيقة 78 ووصل 18 هدف هذا الموسم. منافسة شرسة على الهداف، ولكن البكراوي داير سميتو بين الكبار وكيعطي إشارات قوية لوهبي. الخلاصة: أوروبا كتشعل، ريال مدريد فيه صراع نجوم، والمغاربة كيثبتوا راسهم بقوة. اللي جاي أكبر بزاف.